اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا الله يا قدير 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 يا بصير يا سامع يا بصير يا سامع يا بصير يا سامع يا بصير سامع يا بصير يا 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 مبدع يا خالق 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 يا واكل يا الله يا حبيب يا نفس